بص، هي حلقة النهاردة أو الفيديو بتاع النهاردة هو على كومنت جالي من شخص أنا بحترمه جدا، والكومنت فعلا كلامه فيه مظبوط، لأن أنا بدأت إن أنا ألاحظ الموضوع ده. وخليني أقول لك إن أنت لو ما بدأتش إنك تمشي مع خوارزميات اليوتيوب وبدأت إنك تتحدث مع التحديثات اللي أصلا اليوتيوب بيعملها، وتبدأ إنك تفكر أو تفهم اليوتيوب ماشي إزاي، وإيه الخوارزميات اللي هو ماشي بيها، وإيه عوامل الاقتراحات اللي بيبدأ يقترح بيها القنوات، وإيه عوامل مرات الظهور اللي أصلا بتاخدها القناة بتاعتك، وإيه خوارزميات البحث وخوارزميات الاقتراحات وكل الحاجات اللي احنا كنا بنتكلم فيها دي. فصدقني انت مش هتنجح على المنصه دي، وعشان تنجح على المنصه دي انت لازم تبقى فاهم الكومنت ده بيتكلم عن ايه، لان الموضوع ده انا اتكلمت عليه قبل كده ولكن محدش اخده في الاعتبار. بص، هنا جاي لي كومنت من كاتو للمعلوميات بيقول لك كلامك مظبوط، بس انا لاحظت مشكله ودي هتغير القاعده تماما. انا مشترك في 15 قناه يوتيوب مثلا، لكن لما بيجي لي اشعارات بتجنب بعضهم وبتفرج مثلا على 3 قنوات منهم. يعني القنوات اللي هو مشترك فيها هي 15 قناه ومشترك فيها ومفعل الجرس وكل حاجه، ولكن اللي بيتابعهم بيتابع 3 او بيتابع 4. ولقيت ان القنوات اللي بتفرج عليها دي هي بس اللي بقت تظهر لي، برغم ان انا عامل اشتراك لكذا قناه ومفعل الجرس عادي. لكن فهمت ان اليوتيوب بقى بيعرض المحتوى اللي بتابعه خلال الفتره دي، وما بيظهرش اي قنوات تانية غير 1 أو 2، لكن بيركز على اللي بتابعهم كل يوم. وعشان كده مهمه منشئ المحتوى في جذب الجمهور هتتطلب منه مجهود مضاعف عشان الجمهور يتابعه باستمرار. طبعا الكومنت ده حرفيا كومنت جاي من واحد فاهم يوتيوب، على الرغم ان كاتو هو مالوش في اليوتيوب او مش قناه معانا على اليوتيوب، هو عنده مدونه خاصه بيه، لكن الكومنت ده جاي من شخص فاهم يوتيوب بشكل كويس جدا. وعشان كده انت كمنشئ محتوى لازم انك تبقى عارف 3 حاجات. ايه هم ال3 حاجات؟ اولا بس كده انت لازم تبقى فاهم حاجه ولازم تبقى عارف حاجه بشكل كويس جدا، انك عشان تقنع المشاهد اللي بيتفرج عليك انه يشترك في قناتك دي مش كفايه، لان انا الموضوع ده انا اتكلمت عليه قبل كده. يعني انت كمنشئ محتوى انت لازم تقنع المشاهد بشكل كويس جدا، مش بس بالاشتراك، لا انت لازم تقنعه بالاشتراك ولازم تقنعه بالمحتوى بتاعك ولازم تقنعه بشخصيتك عشان يقدر ان هو يتابعك بشكل مستمر. لان هو ممكن بعد كده المشترك مثلا يشوف لك فيديو فيشترك في القناه، يبدا بعد كده ان هو يتابع لك فيديو و10 لا، يتابع لك فيديو و10 لا، وبكده لو هو ما تابعكش بشكل مستمر وجاله اشعار منك وهو راح عامل تجاهل للاشعار اول لما جاله، او ما دخلش مثلا ليك عن طريق الاشعار، او ما دخلش ليك عن طريق مرات الظهور اللي بتكون موجوده في الصفحه الرئيسيه، ساعتها كده اليوتيوب بيفهم ان المشاهد ده مش مهتم اصلا بالمحتوى. ساعتها بيفهم ان المشاهد ده ما بيتابعش القناه دي، فما بيبداش ان هو يظهر له القناه. طب بيبدا ان هو يظهر له القنوات التانيه ليه؟ بيبدا يظهر له القنوات التانيه لان القنوات التانيه هو بيتابعها. يعني المشاهد لو تابعك بشكل مستمر، حتى ولو المشاهد ده ما عملكش اشتراك في القناه بتاعتك، ولكن بمجرد ان هو شاهد لك فيديو والفيديو ده دخل عنده في سجل المشاهده، ولكن هو بيتابعك بشكل مستمر حتى بدون اشتراك، هتبدا انك تظهر له بشكل دائم. ولو نفترض، تعالى معايا كده ندخل مثلا على الصفحه الرئيسيه بتاعت يوتيوب. الصفحه الرئيسيه بتاعت يوتيوب هنا في قنوات كتيره جدا انا مشترك فيها، والقنوات دي انا كمان بتابعها، فتلقائي اول لما بفتح الصفحه الرئيسيه القنوات دي بتظهر لي. يعني قناه حسام عبد الله، قناه انا ميرو، قناه المتوحد فكره، ايمن صفوت، قناه الاستاذ رؤيا للمعلومات، كل الناس دي انا بتابعهم بشكل مستمر. كل الناس دي انا اول لما بينزلوا فيديو انا بتفاعل مع الفيديو بتاعهم، وببدا ان انا ادخل اتفاعل بقى، ممكن مش بالكومنت، ممكن ان انا اعمل لايك على الفيديو، اعمل مشاهده على الفيديو كده. اليوتيوب بيفهم ان انا مهتم بالقنوات دي ومشترك فيهم، يعني القنوات دي انا مشترك اصلا فيها، ولكن اليوتيوب بيفهم ان انا مهتم بالقنوات دي، فبيبدا ان هو يظهر لي فيديوهاتها في الصفحه الرئيسيه بشكل دائم. حتى ممكن يظهر لي فيديوهات من القنوات دي تكون من 3 4 سنين عادي جدا بدون اي مشكله خالص. ليه؟ لانه هو كده فهم ان انا المحتوى ده انا بحبه، المحتوى ده انا مهتم بيه، مش مجرد ان انا اعمل له كده اشتراك وخلاص. لان انا لو عامل له اشتراك وخلاص انا كده ما استفدتش اي حاجه وهو ما استفادش اي حاجه. وساعتها هنا بقى اليوتيوب بيفهم ايه؟ بيفهم ان كده انا مش مهتم اصلا بالمحتوى ده، فبيبدا ان هو يقلل لي مرات ظهوره لان انا مش مهتم بيه. فاصبح كده منشئ المحتوى اللي انا اصلا متابعه هو مش مستفاد مني باي حاجه اطلاقا. ولكن لو بدات ان انا ارجع ان انا اتابعه بعد كده بشكل مستمر، وابدا بعد كده ان انا اتفاعل معاه تاني، هيبدا بشكل تلقائي ان هو يظهر لي في الصفحه الرئيسيه، ويبدا ان هو اليوتيوب يروج لي للفيديوهات بتاعته بشكل مستمر حتى ولو الفيديوهات دي مر عليها وقت كبير جدا. فانت دلوقتي اللي عليك كمنشئ محتوى لازم انك تعمل 3 حاجات. ايه هم ال3 حاجات؟ اولا انك تقنع المشاهد بالاشتراك. الحاجه الثانيه تقنع المشاهد قبل الاشتراك تقنعه بالمحتوى بتاعك، لان هو لو اقتنع بالمحتوى بتاعك بنسبه 100% هيقدر ان هو يشترك في قناتك وهيبقى متابعك بشكل مستمر، وهو ده اللي هيبقى القاعده الجماهيريه بتاعتك. حتى ولو مشاهد واحد بس متابعك بشكل مستمر هيبقى من ضمن القاعده الجماهيريه بتاعتك، لان هي مش هتتوقف على مشاهد واحد بس، لا هتتوقف على عده مشاهدين من خلال اقناعك ليهم
تقدمهم في المحتوى ومن خلال شخصيتك جوه الفيديو ومن خلال المحتوى اللي انت بتقدمه والقيمه اللي انت بتقدمها جوه المحتوى. فانت كمنشئ محتوى لازم تفهم الحاجات دي بشكل كويس جدا، وتفهم ان اليوتيوب بقى ذكي. لان زمان لما كنت خلاص انت بتشترك في القناه، خلاص اول لما القناه انت بتشترك فيها بيبدا اليوتيوب ان هو يظهر لك الفيديوهات بتاعتها بشكل مستمر حتى ولو انت مش متفاعل معاها. طيب دلوقتي الخوارزميات بدات ان هي تتطور، وبدا ان اليوتيوب يحصل فيه تحديثات. مع التحديثات اللي هو بدا يعملها لازم منشئ المحتوى يبقى مواكب التحديثات دي عشان يفهم الانظمه بقت ماشيه ازاي. فانت لازم وضروري عليك انك تعمل محتوى زي ما انا جيت قلت قبل كده، تعمل محتوى بيهم الجمهور، تعمل محتوى بيهم المشاهد، مش تعمل المحتوى اللي بيهمك انت وخلاص، او تعمل الفيديو اللي انت عايز تعمله وخلاص. لا، تدور على المشاهد وتدور على المحتوى اللي بيهم المشاهد وتبدا انك تقدمه، لان كده هتجيلك متابعه بشكل مستمر، وهيوسع اليوتيوب اصلا القاعده الجماهيريه بتاعتك، وهيوسع مرات ظهورك، وهيبدا ان هو يوصلك لشريحه اكبر من الناس، اكتر من الشريحه اصلا اللي هي مشتركه عندك او اللي هي اصلا بتتفاعل مع قناتك. ده غير انك كمنشئ محتوى لازم برضو انك تبقى فاهم حاجه بشكل كويس جدا، ان انت ممكن تجبر المشاهد وتجبر اليوتيوب ان هو يديلك مرات ظهور للناس اصلا اللي ما تعرفكش، والناس اللي هي اصلا مش مشتركه في قناتك، من خلال انك تتبع المنافس او من خلال انك تحلل المنافس اللي في نفس المحتوى بتاعك. تبدا انك تقدم محتوى زي اللي هو بيقدمه بالظبط، لكن المحتوى او الفيديو بمعنى اصح اللي هو جايب عنده مشاهدات وجايب عنده تفاعل بشكل كويس جدا، لو انت اخدته وقدمته في قناتك تبدا انك تقدمه باسلوبك وبطريقتك وبطريقه مونتاجك وبطريقه تقديمك وباضافتك على الفكره بتاعه الفيديو وبتطويرك على فكره الفيديو. ساعتها كده انت هتبدا تجبر اليوتيوب ان هو يقترحك مع المنافس، وغير ان هو كمان يقترحك مع المنافس هيديك مرات ظهور اصلا للناس اللي لسه ما تعرفكش. بناء على الناس اللي متابعه اصلا المنافس بتاعك هتبدا انك تظهر لهم في الصفحه الرئيسيه بشكل كويس جدا. فالعوامل اللي بقى بيعتمد عليها اليوتيوب دلوقتي مش مجرد عامل الاشتراك كده وخلاص، لا، هو اهم حاجه عنده في الموضوع دلوقتي هو سجل المشاهده واهتمامه. لان طالما الفيديو بدا ان هو يدخل في سجل المشاهده، خلاص هو كده اليوتيوب بدا ان هو يفهم ان المشاهد بيحب النوعيه دي من المحتوى، فهيظهر له القنوات اللي بتتكلم عن نفس المحتوى حتى ولو ما اشتركش فيها، بس مجرد وجود فيديو واحد بس في سجل المشاهده خلاص هيبدا ان هو يظهر له اصلا القناه دي حتى ولو هو مش مشترك فيها. ففهمت الدنيا ماشيه ازاي؟ اقناعك للمشاهد بمحتواك وبشخصيتك وبطريقه تقديمك وباسلوبك وبالقيمه اللي بتقدمها في المحتوى هيفرق معاك الفتره الجايه، وهيفرق معاك بشكل كبير جدا. ولازم انك في رمضان تحديدا لازم انك تهتم بالمحتوى اللي بيهم جمهورك، لازم تقدم لجمهورك الحاجه اللي هو بيحبها. وخلال الايام اللي جايه هنعمل فيديوهات لقنوات الطبخ تحديدا، عشان في نصايح مهمه جدا لازم ان هم يعرفوها ولازم ان هم يفهموها، لان برضه هم لو فهموها في رمضان 2025 هيبداوا ان هم يظهروا لعدد اكبر من الناس. وفي قنوات من خلال اللي انا هقوله ومن خلال النصايح اللي انا هقدمها لهم هيحققوا نجاح كبير جدا في خلال شهر رمضان. فانتظروا الفيديو ده. لو عندك دلوقتي اي استفسار او عندك اي سؤال انزل اكتب لي تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. وطبعا يا كاتو بشكرك جدا على التعليق ده، لان تعليقك ده جاب لي فكره فيديو، وهو ده اللي انا بنصح بيه اي واحد منشئ محتوى، ان هو لازم يبقى متابع جيد جدا للتعليقات عنده في قناته، لان التعليق واحد ممكن ان هو يجيب لك فكره فيديو، وممكن ان هو ينبهك لحاجه تقدر انك تطلع تقدمها للمشاهد وتطرحها على المشاهد عشان يقدر المشاهد يفهم الدنيا فيها ايه. اشوفك الفيديو الجاي. سلام.